السلام عليكم خوتي، كي راكم لاباس؟ غايا الحمد لله. هاد الوصفه دخلناها بالفليو. هذا هو الفليو. تغسلوه تنقوه مليح، تقلعوا له الورق، تصفوه وديروه نطحنوه. غادي نديرها في الميكسور ونطحنه. تابعوا معايا الطريقه. في الاشوار غادي نطحنه خوتي. ها هو الفليو. بعد ما نقيته كما قلت لكم غسلته وقلعت له هذوك الورقات اللي ما نحتاجهمش، وخليت غير الورقات الخضر الملاح. ها هو ريحته راهي تحرق في العين، الله يبارك، ريحته شابه بزاف. تبعوا معايا هاد الوصفه تاع الجدات كما قلت لكم، تاع بكري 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 كانوا يديروها هاد الوصفه. دوك هذا غادي نخليه هنا على جهه. تابعوا معايا الطريقه. هاد الكاس عبر 3 عبار، نديرو شويه ملح، ها هو نخلطو وتاع دهن. عفوا المبسس هذه غادي نديرها خبزه تاع المبسس. راكم تشوفوا، ها هي غادي نديره هنا، غادي نديره مع هذا المبسس. هذه يقولوا لها خبزه تاع الفليو. غادي نلم العجينه بالماء. ها هو كي شغل مبسس، هذه كي شغل ديروها على اساس مبسس، هو تزيدوا معاها فليو. ها هو خوتي درتها هنايا في اللوحه هذه باش نشكلها دائره، كره. المهم نشكلوها. تبغوا ديروها خبزه كيما هكا ديريكت في الطاجين، تبغوا تقطعوها. ها هو المبسس بالفليو، ها هو في النار، على النار هذه تقلبوها ساعه ساعه. شوفوها لا طابت، ها هي. ها هما المبسس تاع الفليو، راكم تشوفوا. ها هو صاي طاب. دوك غادي نفتح هنايا ونديره من بعد في الباتور في الاشوار هذيك باش نزيد نحله مليح يولي كي الفرينه. سمعتوني، لازم يولي كي الفرينه. غادي نحلها دوك بيدي برده شويه، ومن بعد نديرها في الاشوار، نزيد نعاشيه، نرده كاع فتات، نرده كي السميد. الاشوار درت فيها هذا المبسس تاع الفليو، وغادي نزيد نطحنها بعد ما نطحن. هذا هو المبسس تاع الفليو بعد ما طحنته. ها هو، هذا هو درته في الاشوار هذاك، شتوني طحنته، جا روعه، ريحته ما شاء الله، اللهم بارك. ريحته هذا غادي كي تاكلوه وتبعوا الخطوات ردوا لي الخبر، وغادي تبقوا كاع ما تستغنوش عليه. كي يجي وقته تروحوا ديروه. هذا الوقت اللي رانا فيه تلقوا فيه الفليو شباب وقاطع، ريحته قاطع حتى العين تحرق. اخوتي هذا هو. دوك تبعوا معايا الخطوه التاليه اللي غادي نديرها دروك. هذه هي الخطوه الاخيره. خوتي راكم تشوفوا دروك الخطوه التاليه هذه الاخيره. قدرت كيما راكم تشوفوا كاسرول، ودرت فيها الحليب. الحليب مام با لتر، مام با
المهم درت انا على عبرتكم، تخلطوا تضيفوا وتخلطوا وتشوفوها وتخلوها طيب على راحتها. يعني كي تغلي تنقصوا عليها وديروا مغرف تاع زبده من بعد في الاخير. هذه هي الطريقه. يعني ماشي تضيفوا كاع هذه الكميه في الحليب ضربه واحده، لا، راكم تشوفوا بلي هذه راه بزاف على الحليب. معناتها نضيف عيني ميزاني، ما نردهاش عجينه كاع، نخلو الحليب فيها مليح، نخلوها مشربه مليحه. يعني نقرا في الحليب تاعي يحمى ونبقى نضيف معاكم. ها هو خوتي الفليو تاع اللي درناه، ها هو. بسم الله. نبقاو نضيفو هنايا، نضيفو كما راكم تشوفوا الحليب. الغاز نقص له، نزيد لهش كاع، ونبقاو نضيفو عيننا ميزاننا. اللي عنده عائله كبيره يقد يدير كاع يكبر الفليو. صايي زيد غير هاد نص ملعقه وخلاص. ايوا دروك صاي رانا دايرين الملح في البديه، كنا درناها في الملح كلشي درنا في البديه، درنا كلشي. دروك صاي غادي كي تغلي، ها هي كي تغلي نقصوا لها كاع ونخلوها كي تنشف شويه. دوك نوريكم مرحله مرحله. كي تنشف شويه نطفوا لها، نديروا لها ملعقه تاع زبده ولا زيت زيتون، كل واحد واش يبغي، ولا سمن. نخلوها تنشف. ما درت لها الحليب ودرت لها المغارف، شحال من المغرف تاع هذه المبسس بالفليو. ما تخلوش الغاز غير قد ما تغلي خطره طفوا عليها. ما لازمش تنشف كاع، كي تنشف ما تجيكمش مليحه. اخاطش هذه مادامها تبرد غادي تقعد تنشف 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 حتى تولي عجينه، فهمتوا؟ مادامكم تخلوها جاريه بالحليب مادام تجي غايه. ها هي شوفوا الله يبارك جات روعه. وزدت لها ملعقه تاع زبده، يعني زدت لها ملعقه تاع كبيره تاع زبده بعد ما طابت. خلوها كيما هكا، خلوها غطوها وخلوها غادي تقعد تنشف. ما تجيو تاكلوها تولي الله يبارك ما شاء الله. قلت لكم مع كاس اتاي بالفليو، حسره هي حسره، روعه. المهم هذه ذوقوا تاني خاصكم بالملح بعد ما يغلي الحليب وكلش تزيدوا لها الملح، ما تزيدوش غير كي يكون الحليب عندك بارد. خلوه حتى كي يحمى الحليب. ذوقوا نتوما، كل واحد كاين يبغيها مالحه كاين يبغيها عاديه. شو بغيت نقول لكم، ما تنسوش ملعقه تاع زبده. وهذه هي الوصفه تاعي، ان شاء الله تعجبكم. هذه وصفه تاع سلام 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 سلام. لي جام خوتي لي جام. شوفوا بنينه سكر على رقبتي، وقرده تاع فليو، شقاره تاع حليب، نتوما درتوه.